لا لا، ما شاء الله، وجهك كلش متحسن. بزودك حبي. لا، انت تستاهلين، بس احس اهلك ما طايقيني. اهلي؟ لا والله، يموتون عليك. ما ادري، يعني اخر فترة حاسه روحي ثقيلة عليكم. حبي، انت اذا نايمة يمنا minimum ثقيله. اقرب طريق القلب اهلي بطنهم. قومي سوي لهم سحور وسمعي المدح. عادي اسوي، بس احس السحور ما بي ابداع، ابهار. لا حبيبتي، غلطان، احنا سحورنا غير شكل. قومي. ابويا مثلا يعشق الباقله بدهن، وخاصة اذا عليها بيض وبصل. اما امي فسحورها المفضل اومليت خضروات صحي وعصير افوكادو. ومبدع زوجك المستقبلي فيعشق اي شيء اسمه فاصوليا وتمن. اما اني فبسيطة، احمي لي اي شيء باقي من الفطور واثنين اندومي. هاي شنو هاي عمي؟ هسه بما نتغسل بالاكل ويدك سوته. حتى عصير الافوكا ما نسيته. يابا، معدله هي قوة. تدللون يابا، اذا لكم ما اتعب واتفنن، المن اتعب؟ حشاكم للنسيب.